السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد من قناة سكسس كيز. إذا معكم إبراهيم الجمالي، تحياتي وأهلا بكم من جديد. إذا اليوم إن شاء الله تعالى غادي نشوفوا كيفاش نزيدوا فارياتور دو فيتاس في كانيكو 5.8. وغادي اول حاجه ما غاديش ندخل في الديتاي، غادي نقول لكم غير فونكسيونمون. دونك غنقول لكم فونكسيونمون ديال لو فارياتور دو فيتاس صافي، و ابري نشوفوا لي شيما بوسيبل اللي نقدروا نديروها في كانيكو ونمشيو نديروا ابليكاسيون سور كانيكو. داكوغ، دونك على بركه الله، بسم الله. الوغ، هو واحد ديسبوزيتيف ياك ديسيني ليهاش باش نفاريو لا فيتاس دان موتور الكتريك. داكوغ، فوالا باش نفاريو la vitesse d'un moteur électrique وذلك عن طريق la variation de la fréquence, d'accord, et la tension, effectivement, le courant délivré à la sortie du variateur. Donc les variateurs de vitesse نقدروا نلقاوهم en basse tension ou en moyenne tension, ou certains fonctionnements ديال les variateurs qui sont en onduleur ou d'autres qui sont en redresseur ou en onduleur. Donc ça marche. هذه تعريف مبسط. دونك من بعد غادي ندوزو دونك الفارياتور دو فيتاس ولا بروتيكسيون ديالو سور كانيكو. دونك غنشوفو 3 شيما. بروميير شيما تكون فونكسيونمون UGL، داكوغ، دونك في ان طابلو انترن كيفاش موديليزيو داك لو فارياتور. دوزيام شيما هي فارياتور لوكال، دونك يكون عندنا طابلو جينيرال وكاينه واحد لا ديستونس، عاد نحطو واحد الفارياتور ديالنا. Après, donc, كيفاش alimenter كيفاش le schéma ديال variateur ديالنا واحد كي alimenter plusieurs récepteurs. Alors على بركة الله، donc بالنسبة للفونكسيونمون UGL، donc غنشوفوا هاد الشيما هادي اللي كيتبان لكم. donc عندنا هنايا باغ اكزومبل هنا ان طابلو، ها هو الفارياتور ديالنا. donc ديريكتومون لا بروتيكسيون محطوطه في لي طابلو ديالنا، ستادير هنا الفارياتور كاين في هذا لو طابلو ديالنا. donc لا بروتيكسيون، donc toujours le variateur ديالنا كيكون في كانيكو sous forme un jeu de barre, d'accord. Alors il est toujours implanté dans un tableau. إذا le circuit ديال le variateur comporte quoi? Le circuit ديال le variateur comporte une protection, d'accord, une protection اللي هي هذه sans détection des surcharges. علاش كنديرو هنايا الAM fusible، هذا borne fusible. علاش؟ لأن le variateur هو اللي كيأسيرو لينا la protection contre les surcharges, contre les contacts indirects et contre les courts-circuits. Deuxième schéma هي variateur dans un local. Voilà le schéma كما كيبان لكم لو طابلو ديالنا هو هذا. كتمشي واحد une certain distance، كتلقى طابلو اخر كنحطو فيه الفارياتور، وهذا الفارياتور كيعطينا الموتور ديالنا الكتريك. هنايا هذا الفارياتور ديالنا فين كنحطو فيه ان طابلو، كنحطو سون بروتيكسيون. علاش؟ لان كما قلنا توجور عندنا لا بروتيكسيون تيرميك كتكون انترن ديال كونتر لي سورشارج، كتكون اسيوري بار لو فارياتور. دونك بور اسيوري كما قلنا لا كونتينيتي دو سيرفيس، اون بو اجوتي اون بروتيكسيون سورشارج، نقدروا نزيدوها هنايا. سا مارش. دونك الشيما ترويزيام شيما هي ملي كيكون عندنا فارياتور كي اليمونطي ليا بزاف لي سيركوي. هنايا directement كما كتشوفوا sur schéma sur la continuité de service. اش كنديروا؟ كنزيدوا ان organe de protection ياك. ودونك هنايا اش كتولي لا بروتيكسيون كونتر تيرميك، كنقدروا نانوليوها ونزيدوا هذا الاورغان ديالنا في شاك موتور دو بروتيكسيون. هنايا اش كيولي؟ باغ اكزومبل عدد لي موتور كاملين خدامين، طاح شي واحد ما خصوش يطيح ليا الفارياتور. هادشي علاش كنانوليو لا بروتيكسيون. سا مارش. Donc, il faut prévoir une protection thermique sur chaque circuit. Ça marche? Alors, d'abord, on va Inch'Allah ta'ala pratique ou sur Canico. Donc, première chose, donc, on a un tableau. Donc, on peut nzid directement un moteur avec un variateur. Quand j'ai le nouveau circuit, quand je directement, comme vous voyez, غادي تقلبوا غادي تلقاو moteur plus variateur. Voilà. Donc, première chose, par exemple, disjoncteur moteur, ما غاديش تخليوه
غادي ندير فيجيبل ام، نخلي غير الفيجيبل ديالي. علاش؟ لان الفارياتور كياسيريها. ها هي شا كي ملي درت لك فيجيبل ام هنايا كتولي كياسيري لك بار فارياتور. دان لا بروتيكسيون كونتر تيرمي كونتر لي سورشارج كتاسيرا بار الفارياتور ديريكتومون كيما شتو هي طلعت. دونك نجي نحط باغ اكزومبل عندي 25 متر في لا ديستونس، عندي هنا باغ اكزومبل نجي ندير واحد لو شوا ديال موتور 3 بورت باغ اكزومبل 5 رول باغ اكزومبل 10 كيلو وات. ça marche. ندير الكالكول ديالي سامبل فوالا. ديك الساعه نطلع انايا لو كابل ديالي، انا ما ندخلش معكم في هاد لو ديتاي. فوالا اذا ملي غنمشيو للدوني كومبليمونتير غنهبطوا لتحت كريتير دو كالكول لي فيريفيكاسيون اللي كيديروا كانيكو. دونك كيدير لا فيريفيكاسيون سور شارج، كيدير الفيريفيكاسيون سور تونسيون. هذه اول سوليسيون. دوزيام سوليسيون هي نكريي ان جو دو بار افيك فارياتور. الوغ غنجي لهنايا سيركوي بلوك دي سيركوي، دوزيام شيما ديالنا ها هي. كنجي ندخل للسيركوي ديالي ديجونكتور سونتيرميك، ندير انايا فيجيبل كونسوماسيون مثلا نديرو 20 كيلو وات، ندير اوكي ونجي نكالكولي الموتور ديالي ديريكتومون كالكولي. باقي ما دخلتش لي دوني ديالي. الوغ نحضر دونك لا ديستونس ديالي 20 متر، نجي لي بيسونس ديالي باغ اكزومبل نحط لهم 1.5، ندير الكالكول ديالي عادي. اذا تروازيام سوليسيون هي من كيكون عندي بزاف لي سيركوي. فوالا نقدر نعطيك بزاف لي سيركوي داكوغ. دونك سي لا ميم شوز. اذا نقدر نخلي انايا لي موتور ديالي هما هادو كاملين سون بروتيكسيون، ولكن كما قلت لكم في البريزونطاسيون غير بوغ اسيري لا كونتينيتي كنزيد بروتيكسيون هنايا تيرميك كالعاده. غنجي ندير فيجيبل ام باغ اكزومبل عندي 25 كيلو وات، لونسي الكالكول ديالي. هنايا فوالا جينا باغ اكزومبل 25 متر مثلا 0.75 كيلو وات. Deuxième disjoncteur. Voilà. Donc deuxième solution كما قلنا pour assurer la continuité ديال السيرفيس ديالنا كنجي هنايا كنموديفي لو تيب دو بروتيكسيون. فوالا بالنسبه لهنايا هاد تيرميك اسيوري بار كوا، كنجي لهنايا وكندير بان تيرميك اسيوري، ندير ديسبونس يعني نوقف الفيريفيكاسيون. فوالا كما شفتوا هنايا هنا وقفت لا فيريفيكاسيون ديالي كونتر لي سورشارج اللي كيتاسيرا بار الفارياتور، ولكن ا كونديسيون خصني نجي هنايا ونزيد بروتيكسيون ديالي. هنايا نقدروا نزيدوا نورمالمون، راه خصنا في الرياليزاسيون ديالنا لو تيرميك سول بو اتر اوتيليزي، كنقدروا نزيدوه اون افال ديال الفارياتور ديجونكتور افيك تيرميك، لان بغيت ندير غير تيرميك سول ما غادي نبدا ندير ديجونكتور بلس تيرميك، ندير كالكولي نمشي بهاد لا ميثود اليوم كلهم ديجونكتور بلس تيرميك كالكولي فيريفيكاسيون سور سيركوي. اوكي دونك نتمنى تكونوا استفدتوا. دي كيسيون مرحبا، واخر حاجه ما تنسوش تابوناو باش تعمل فائده، تبارطاجيو وديروا جيم باش تشجعوني نزيد نعطيكم دي زاستيس اخرين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.